يا أهالي مدينة الجبل الكبير عريان السيد خلف. يا أهالي مدينة الجبل الكبير عريان السيد خلف، اجعلوا خيالكم الشعري عريانا لكي يستوعب الأبيات الكبيرة التي سوف يتكلم بها هذا الشاعر. شاعر عانى من فراق حبيبه حتى في الساعات التي يكون فيها معه. وعلي من يوقف قبال ريلها اختنق خلقة سبايا الغاضرية. المنصة للمبدع صادق الجهلاوي. موسيقى يا شرف، موسيقى يا شرف. سادة الحضور، شعراء الضيوف، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا ملك الموت، يا ملك الموت لا تقرب لعل باي نفس واشتم هو الخلة. يا ملك الموت لا تقرب لعل باي نفس واشتم هو الخلة. جفاني ودارن عيوني لعل باي منهدها وما ذكرت. هذا يا ملك الموت لا تقرب لعل باي نفس واشتم هو الخلة. جفاني ودارن عيوني لعل باي منهدها وما ذكرت الله بمسيه. أعد بيام هجرك واشتم العاد نفس بالروح ما ظل. أسويها يا لاهي واشتم العيد وأقل المثل وجهك خان بيه. أعد بيام هجرك واشتم العاد نفس بالروح ما ظل. أسويها يا لاهي واشتم العيد وأقل المثل وجهك خان بيه. وحق الذي يتسمى طفى الكون أحس من قادها بعيني. وحق الذي يتسمى طفى الكون أحس من قادها بعيني. وببطنها ريت لا خضر طفل كون عسى يملها وترد النوب لي. خادم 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 خادم. وحق الذي يتسمى طفى الكون أحس من قادها بعيني. ببطنها ريت لا خضر طفل كون عسى يملها وترد النوب لي. هنا يلطبع بعيوني ويهلاك جفيت وروح اللي يحبك. ما مشعرك بين اهلي وكتل عدنا وفصل ينطوك لي. بيت جو حار والله. خادم خادم. هنا يلطبع بعيوني ويهلاك جفيت وروح اللي يحبك. ما مشعرك بين اهلي ويهلاك وكتل عدنا وفصل ينطوك لي. خادم. بنص تموز حشم آب ما جاب الهوى ضاق وسألته ليش؟ إيش ماله جاب لك نيشان ما جاب بدرب السدر والكافور ليه. قسم رملة علي بيدي لهلها. قسم رملة علي بيدي لهلها على روحي ودمعتي من دم. يا سادة شمالكم رحتوا لهلها تفلوا بدارها ويبوها لي. قسم رملة علي، قسم رملة علي بيدي لهلها على روحي ودمعتي من دم. يا سادة شمالكم رحتوا لهلها تفلوا بدارها ويبوها لي. وقت ما يسمعوا العالم. روحي خلاف الانزفت لجفها، روحي خلاف الانزفت لجفها، الحزن ودموع اللي بعيني، وعلم نتشابقا جفه لجفها، بكت واشتد زفير الموت بيا. هنا يا من افكار بيك، هنا يا من افكار بيك دخان يا عنبر والنعومه تقول. هنا يا من افكار بيك دخان يا عنبر والنعومه تقول، ايش ما ذكرك يطلع من القلب دخان لحد ما حرق صف ضلوع بيه. ما اسمع. هنا يلي تعبت لاجلك وربيت اش كتر دقيت لك شوفي، اللي يريد يشوف نجويعد وربيت الخذك من يمر يتصدق علي. لا تغيب لا تغيب. يا روح الفرح ما فد يوم تملاك فقط بس النوايب بيك، يا مو من خاف ربك عيب تملك قلب مملوك صار سنين لي. بعد أن افترقنا عادت لتقول بعد أن افترقنا منذ زمن طويل فعادت لتقول أنا بخير أبشرك والبطن بخير. أنا بخير أبشرك والبطن بخير، اجت للدنيا توها قبل كل حلمك، وانا ادري تنولد باذانها يكبرون، وانا ما كبرت بس سمعتها اسمك. أنا بخير أبشرك والبطن بخير، اجت للدنيا توها قبل كل حلمك، وانا ادري تنولد باذانها يكبرون، وانا ما كبرت بس سمعتها اسمك. اباوع بيها لكن كنا باوع بيك، واشمنها واحس بريتي تشمك، من قد ما صورك تار سات الروح احس كل رسم بيها واخذ من رسمك. اي والخضرت توها على وجه القاع، لهسه اقعد بباب البيت واشتمك، لهسه وعيني تربل فتحة الشباك. اي والخضرت توها على وجه القاع، لهسه اقعد بباب البيت واشتمك، لهسه وعيني تربل فتحة الشباك، لهسه هو القصيدة الخاطها بدمك. اي واقسم بعمر وعمر بنت الصار، احبنك واحبنك واحبنك. اي واقسم بعمر وعمر بنت الصار، احبنك واحبنك واحبنك. واتذكر قلت لك لا اظن انساك، واذا ينعمن ذنب روح اضمنك. اي وانتم سمعتوا الحكي وشو تقولون؟ اي وانتم سمعتوا الحكي وشو تقولون؟ انا متيه عقل محتاج لي يرشدون. ترى يموت الغصن لو غاب عنا الماي، ولو يصبح بلا من الرايد يعقون. اي وانتم سمعتوا الحكي وشو تقولون؟ انا متيه عقل محتاج لي يرشدون. ترى يموت الغصن لو غاب عنا الماي، ولو يصبح بلم للرايد يعبرون. قلت لها الحلم يكبر بلا احساس، قالت مجتمعنا يعادل يحلمون. قلت لها على كيفك سالفتنا الطول، قالت لا طول العمر يكسر كون. شنو ذنب اختنك كل ما شفت الاثنين؟ شنو ذنبي، شنو ذنب اختنك كل ما شفت الاثنين؟ بسوالف عشقهم قبل يتباهون. قلت لها احكي قول ايش بيك شو تحسين؟ قالت قمت احس دفانتي يحفرون. قلت لها احكي قولي ايش بيك شو تحسين؟ قالت قمت احس دفانتي يحفرون. من قالوا لي قوم الساعة بالثنتين، قريت الفاتحة من الباب للصالون. قلت لها احكي قولي ايش بيك شو تحسين؟ قالت قمت احس دفانتي يحفرون. من قالوا لي قوم الساعة بالثنتين، قريت الفاتحة من الباب للصالون. مو تسهيل امر واوصل لذاك البيت، بس تسهيل امر للباكر يشيعون. مو تسهيل امر واوصل لذاك البيت، بس تسهيل امر للباكر يشيعون. تشاهدت على روحي ووقف ملك الموت، ونقطت بلهاتي من الفشل طاعون. يا من لا وفق الله بن امه والعريس، يا من لا وفق الله بن امه والعريس، والمفروض ذول اعدام ينحكمون. تظل روح بجفر راحت ريلها، تظل روح بجفر راحت ريلها، ترد ومشتشله وحفت. وعلي من يوقف قبال ريلها، اختنق خنقة سبايا الغاضرية. ليش ما مكتوب لي بعمره استراح؟ ليش ما مكتوب لي بعمره استراح؟ وليش من دون البشر ما عنده حظ؟ وليش كل ما دخل القلب عزيز يجي واحد بين القلوب وعرض؟ العشرة خلصا راح اشلب بالذراع، العشرة خلصا راح اشلب بالذراع، من كثر ما خلصتهن بس حظ. اي ويا الضمك بروحه ومشتريك، شلون ترهم كلمة المالك غرض؟ الما عرف معنى العشق لا يمني بيك، الله وانت اللي يدري بي ايش قد احب. شطر ما كاتب لي من نسج الخيال، احساسي هذا بالقصايد ينكتب. الناس حقها من تطالبني بجديد، وانا بس من جرحك مسبل اللي حب. حوبتك الناس حقها من تطالبني بجديد، وانا بس من جرحك مسبل اللي حب. حوبتك تسحق وتلحق ورا ابوك، لا ذنب عندي ولا عندك ذنب. لا بنيناها بدغش لا عن حرام، وحتى ما نلعب نخاف من اللعب. مرة ما حبك قلت ليش، قلت لا دير بالك بالشقة تجيب الكذب. مرة ما حبك قلت ليش، قلت لا دير بالك بالشقة تجيب الكذب. وبيضة قلت لك ما يسجلها الجليل، وقلت نكبر خافن وهم تنحسب. قلت احبك فزعت علي العمام، فزعة المشخاب من طاح الشلب.